السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في الفيديو الرابع من سلسلة الأدونيس جي اس. الوغ غادي نخدمو على لا بيرسيستونس ديال ان يوتيليزاتور من بعد ما صاوبنا لو فورمولير. الوغ الفورمولير ديجا صاوبناه، لا فيو ديالو هي هادي اللي فيه 3 انبوت اللي هو الايميل واليوزر نيم اند باسورد. الى اول مره غادي تشوف هاد الفيديو وباقي ما شفتيش لي فيديو بريسيدون ضروري تشوفهم عاد تجي لهاد الفيديو لانه هذه سلسله يعني وحده مور وحده اخرى. دونك غادي نرجعو دابا للريجستر كونترولر دوت جي اس وعندنا لا ميثود ديال لا بيرسيستونس اللي هي ستور اللي كنا تنفاليديو فيها لي شون ايميل يوزر نيم اند باسورد. من بعد لا فاليداسيون يعني من بعد هاد لا كونديسيون خصنا نديرو لا بيرسيستونس، يعني في هاد لوندروا نديرو لو كود دو بيرسيستونس في لا باز دو دوني. الوغ اول حاجه خصني ان موديل، ديجا عندنا لو موديل بار ديفو. من بعد ما تنجينيريو ان بروجي ادونيس جي اس تلقاو ان دوسي وسط سميتو مودلز اللي فيه ان موديل يوزر دوت جي اس. سي با لا بين انكم تجينيريو لانه ديجا جينيري. اول حاجه غادي ندير لي لامبورطاسيون const user ونانستونسي use entre parenthèses et le chemin هو r slash models et le nom ديال le modèle هو user. ومن بعد غادي نانستونسي ان اوبجي من هذا الموديل. دونك tout simplement غادي ندير const user new user. هكذا انستونسينا ان اوبجي. من بعد غنديرو كما تنديرو في لارافيل. شنو هما لي شون اللي كاينين حنا عندنا وسط لا طابل users هو لو شون user name email password. created at updated at تيجينيرا اوتوماتيكمون، الاي تا هو تيجينيرا اوتوماتيكمون. دونك كاينين دو بوسيبيليتي، غنوريكم الطريقه الاولى والطريقه الثانيه. تناخذوا لوبجي ديالنا ونديروا دوت ولو شون اللي بغيت هو ايميل. منين غادي نجيبو حنايا الايميل غادي نستعملوا داكشي اللي كنا دايرين ديال ديستراكتورين لا ديرنيير فوا. دونك نقدو نديروها هنايا قبل ما نكري لوبجي. Alors on dit le destructuring const, on récupère l'email, on récupère le username and password. ومن بعد غادي نافيكتي الايميل لايش اليوزر دوت ايميل كنترول سي كنترول في، وغادي نبدل هنايا بلاصه ايميل يوزر نيم الى ديرنيير غادي نبدلو ايميل بالباسورد. غادي نبيرسيستي دابا في لاباز. الوغ باش نبيرسيستي في لاباز غادي نستعملو الاويت لان لو روتور توجور بروميس. دونك خاصنا نديرو اويت ديالاش ديال لوبجي ديالنا يوزر اوتوماتيكمون بويسكو سي ان اوبجي من لو موديل راه عندو اون ميثود اللي هي سيف، وقلنا هاد سيف لو روتور ديالها بروميس. داكشي علاش تنديرو ويت. وديجا عندنا هاد لا ميثود ديكلاريناها اسينك دونك ما كاينش مشكل. دابا من بعد ما غادي ندير لا بيرسيستونس في لا باز غادي نديرو ان روتور فير نديرو ريسبونس دوت ريدايركت دوت راوت اي لو نون د لا روت هي هوم. وهاد لا روت لو نون هوم ما كايناش. دونك هذيك لا روت اللي دي باغ ديفو اللي عندنا هاد ويلكم نعطيوها ان نون از اونتر بارونتيز هوم. غادي نتيستيو هادشي اللي درنا دابا. الوغ نمشيو نديرو اون ادريس ايميل هي contact@brightdev و Ibrahim Dev هو اليوزر نيم والباسورد 1 jusqu'à 6 register cannot read a property route of undefined. بون غادي نحيدو هاد الريدايركت ديريكتومون راوت نديروش الريدايركت. الوغ نمشيو encore une fois نتيستيو contact ID mot de passe register. effectivement dans la redirection vers welcome يعني la route اللي عندها لو نو هوم. ونمشيو نشوفو في لا باز دو دوني نرجعو للديتا غادي تلقاو بان تبيرسيستا لوبجي او ليوتيليزاتور اللي عنده اليوزر نيم ابراهيم ديف ايميل contact@bright.dev et le mot de passe and created at and updated at. دابا السؤال المطروح هنا كيفاش هذا المود دو باس تكريبتا ساشون كو حنا كتبت من 1 حتى ل 6. غادي تشوفوا معايا كاين واحد السيستم سميتو ميني هوكس. الا رجعت
لو موديل ديالنا اللي هو user.js غادي تلقاو فيه واحد لو هوك سميتو before save، يعني قبل من l'enregistrement، يعني في الانستونسياسيون بعد ما تنكونو انستونسينا ان اوبجي دو تيب يوزر وكان فيه واحد لو شون سميتو باسورد، اشنو تنديرو ليه؟ تنهاشيوه، تناخدو دوك الباسورد اللي عطيناه اللي افيكتيناه و تنردوه كريبتي فيا لا ميثود hash.make و تنافيكتيوها داك لو شون باسورد، ومن بعد ما تنديرو لا بيرسيستون تيبيرسيستا كريبتي. لا دوزيام تكنيك هو انه غادي نحيد هادشي اللي درت دابا، غندير واحد كومونتير وعلى بلاص انكم ديروا لافيكتاسيون بهذا الشكل كاينه واحد لا ميثود سميتها فيل. ناخذوا لوبجي ديالنا يوزر فيل وغادي نافيكتي ليه ان اوبجي على هذا الشكل وغادي نباسي ليه لي زاتريبيو ديالي ايميل يوزر نيم اند باسورد. Alors JavaScript, c'est un objet qui confie la clé et la valeur. Puisque la clé est le même nom de la variable de email, c'est pas la peine de dire email de point email. Il a le nom de la clé ou le nom de la valeur, donc à la place de email de point email, c'est l'équivalence de la email. La même chose user et password. On dirait la persistance. On dirait la même chose. Alors, le formulaire ديالنا هو هذا refresh، نديرو une autre email محمد وهنا نديرو admin et le mot de passe register حتى هو دار لا persistance، ما كاين حتى شي مشكل. نرجعو لا باز دو دوني نديرو واحد refresh، دونك فوالا ها هو لو دوزيام وحتى هو كريبتي. الى شفتو بان هاد لا فيديو انتريسونت بارطاجيوها مع لي زامي ديالكم وما ترددوش انكم ديروا لايك، et à la prochaine vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.